مين اللي قال هموت فداكي؟ ومين اللي خلى ريحة الدم في هواكي؟ فاشهدي يا مصر أني لا أخاف من الفراق شيئا سواكي. كنت يا بلدي في غمة وعينيك حزينة. جالك قائد جسور أصبح قبطان للسفينة، جه بجيشه وشرطته يقضى على الإرهاب ومنه ينجينا. صحراء بتتعمر، إنجازات ومشروعات كل يوم بتتطور. شوف كنا فين وبقينا فين، ربنا يحفظ بلادي، كبروا وقولوا آمين. باختصار هقول لكم احنا اللي ساعة الجد تلاقونا واقفين، احنا اللي بنقدم شهداء ومننا المصابين، احنا اللي لما الناس تنام جينا عن البطولة والتضحية اللي احنا دايما رمزها، عن رجال الشرطة أمن مصر وعزها، عن الجنود، عن الأسود اللي بيحموا أرضها، وكل بنت اتيتمت، وكل أم اتحملت، وكل أم اتألمت وجع الفراق، عن كل واحد واقف في نص الليل ماسك سلاح ويحمي الميدان، ما يستاهلش إنه يموت على يد اللي خان. في يوم العيد مع صوت التكبير والأذان، كنت شهيد كتير قالوا عادي، وفي عيون زمايله دموع الحزن تتعادل، قال الشهيد ما تعيطوش، ربك بينظر بعين الرحمة لعباده، عشان أعيش في جنته لأني نلت محبته، و70 من أهلي اخترتهم علشان يموتوا. مالكمش حق تعيطوا، دقوا الدبول وزغرطوا، ابنكم عايش في فرحة، في جنة واسعة داخلها طرحة، ابنكم في وش القبول. كان يقول هفضل احمي مكاني وحياتي علشان في ده هتكون مصر، كانت معلماني ومحفظاني حبة معاني. لو خيروني اموت فهي دي، لو خيروني اموت